5 حيوانات ممنوع تربيتها دوليا، ورقم 1 لو معاك ممكن تدخل السجن. رقم 5 الشمبانزي، شكله ظريف وهو صغير بس لما بيكبر بيبقى قوي جدا وعدواني، وعشان كده تربيته ممنوعة في دول كتير. رقم 4 النمر، حتى لو اتربى من وهو صغير غريزته عمرها ما بتختفي، وأي لحظة ممكن يتحول لخطر حقيقي. رقم 3 التعابين السامة زي الكوبرا أو المامبا، لدغة واحدة كفاية تنهي حياتك، وعشان كده ممنوع امتلاكها تماما. رقم 2 الراكون، لطيف بس بيشيل امراض خطيره وبيخرب البيوت، وتربيته ممنوعه في دول كتير. ورقم 1 الدب، مستحيل يكون حيوان اليف، قوته وسرعته يخلوك ما عندكش اي فرصه للهروب، وعشان كده ممنوع تربيته في اي مكان تقريبا. انهي واحد فيهم كنت فاكره ينفع يتربى؟ ما تنساش تشترك في القناه واكتب لي رايك في الكومنتات.